مرحبا. هالفيديو طلب أغلب البنات اللي يعانون من موضوع، وأكثر من مرة إجاني هالسؤال، إنه أنا إذا كنت في سايدي أريد أحول من سايد لسايد آخر أخاف. مثلا كنت على السايد اليمين أريد أنتقل للوسط، أريد أنتقل لليسار على مود أستدار، تمام، على حسب الخارطة الذهنية الموجودة وعلى حسب المكان اللي راح ترحي له. المشكلة الأزلية اللي يواجهها البنات بموضوع التحويل من سايد لسايد إنه هي تربك حركة السير وتخاف ويعني ما تدبرها. فالشغلة اللي لازم تتجاوزيها بموضوع التحويل من مسار لمسار انه تبقين بنفس السرعة، ما تخففين بنص الشارع. راح اسوي خطوات وهذه الخطوات اتبعيها. سايد بهالطريقة. اول شغلة اطالع للمراية الجانبية والسيارات اللي يمي. طبعا انا من لازم احول من سايد لسايد لازم اخذ من مسافة بعيدة، يعني مو انا توني قبل شوية اريد اوصل للاستدارة واوصل المنطقة الفرعية وادق اشارة واريد استدار، لا، لازم التنفيذ قبل بوقت. اول شيء انطي اشارة على الجهة اللي انا رايحة لها، بالبداية انطي اشارة حتى انبه اللي وراي انه انا اريد انتقل. طيب لاحظي انا بهذا السايد حركة السكان شنو راح تصير؟ مو افر فرة كاملة بحيث انه انا شلون خلينا نقول اضرب اللي يمي هالشكل واعدل، هالشكل واعدل، هالشكل واعدل، وعيني على المراية الجانبية، هم اساسا يفسحوا لي مجال. طيب انا اخذت هذا السايد مثلا بدي ادخل البنزين خانة، بنفس السرعة ما قللت السرعة ولا ضغطت بريك على مود ما اربك حركة الشارع. هسه انا تقريبا بالسايد اليمين، تمام، راح احول على السايد اليسار، راح انطي اشارة على الجهة اللي انا رايحة لها، اباوع للمراية الجانبية، ايش اسوي؟ واعدل، باعي نفس السرعة مالتي واعدل على مود اوازي سرعة اللي وراي. اوكي، المشي مالتهم امشي نفسهم بس بنفس الوقت انا ادنى شوية شوية واعدل، شوفي، واعدل الى ان اوصل. اهم شيء ما تمشين السكان همش، وهذا انا وصلت اطفي الاشارة وخلاص بالسيف سايد. فاذا تحويل من مسار لمسار يعتمد على شنو يا بنات؟ يعتمد اول شغله تشغلين الاشاره، ثاني شغله ما اخفف بنص الشارع، امشي سرعتهم. يعني انا بسرعه 60 احول بسرعه 60، وبهذه حركه هذا السكان شنو تكون؟ دائما تكون خفيفه جدا. وبس، سلامتكم.